هدف ممتاز كريم. نحكيو على ايوب الكعبي، راهو هذايا على الاقل خامس ولا سادس هدف في نفس الطريقه، يعني مش حاجة جديدة عليه. احكيوا لي انت بلال، l'arbitrage ينجم يكون نوفل باش تهز titre كبير، باش تهز titre كبير. الناس كلهم راهنا على المغرب والقوه الضاربة اللي فيها لقجع، تو automatiquement باش يكون فما extra اللي هو من جانب التحكيم، معروف هذا. وين معروف؟ معروف في العالم الكل. نوفل باش تهز titre انت كبير، راه مش كان كرة قدم في الميدان، فما حاجات تصير باش خاطر انت اللي عملته الكل المغرب تو، l'objectif الاولاني نتاعها هي تهز بطوله افريقيا هذه، فهمت؟ وانا راني نقول لك مش باش تهزها من تو. وراهي تنجم تهز من غير arbitre وات راه. لحظه، مش باش تهزها؟ مش باش تهز. خاطر فما ماتشوات تحكيم ما ينفعش. فما ماتشوات مع وين حسب ديما نقول بطولة افريقيا هذه باش تمشي l'équipe افريقية، معناها نتصور افريقيا السوداء نقولوا نحن اللي هي اقوى من المغرب. شكون؟ فاش؟ عندك السنغال والكوت ديفوار. كرويا. يمكن. باهي بلال، التحكيم ينجم يدز مع منتخب بطريقة كبيرة ولا كما قال كريم؟ bien sûr، surtout انا قلت لك كما قالوا جميع الكل، قمر معناها كانت ند ند مع المغرب، شفت الاهداف معناها بعد 60 جاو، وعادي معناتها باش يدز مادام في بلادهم ومادام عندهم القوة ذيك، يبدا حتى الملاعبيه تبدا عارفه معناتها على شنو هي قادمه. تلعب مرتاحه. تلعب مرتاحة تشوف فيها الناس كل تطيح في التسويق. معناتها بصفة عامة كي تبدا تعرف l'arbitre معاك يعني تلعب مرتاح. bien sûr، 100%. اما انا ما صارتليش هذا مع ال club l'arbitre معايا. لا لا، بصفة نعرفوا نحن في السنين الاخرى معناتها surtout لقجع شنو كان عامل مع les équipes كيما الوداد ولا الرجاء. بركان. بركان، شو عمل معاهم، شو عمل coup de pouce surtout مع الوداد، ونعرف نذكروا الماتش الشهير مع الترجي. الترجي حكينا عليه، تذكر. donc على الماتش نتاع البارح tout est possible، خاطر هو الكلام. اغلاط تحكيميه فضيحة البارح، فضيحه. l'arbitre دز مع المغرب de façon incroyable، فما لقطات راهو ما تتزفرش. يعني دز في ماتش سهل جدا. سهل. ما بالك الصعب. اي هو déjà هو من الاول، خاطر الكوموروس بدات تشد في اللعب وخرجت وضيعت كوره، donc هاوك يعطيك بيلانتي باش 2-0 باش يقتل الماتش هو. رياض، نعملوا الحسابات هذه نتاع ال coupe مش خارجه منها. تنجم رياض والله. تزم. لا، تنجم تصير ال coupe. اول حاجة المقابلة نتاع البارح، فريق الكوموروس مش خايب، راهو ماهوش فريق سهل، والمغرب يعني رغم القوة نتاع فريق المغرب، يعني باش نكونوا واضحين، فريق المغرب يعني فريق من أحسن الفرق العربية والإفريقية، وهو في تحضيره للكاس الكان هذيا، يعني بالنسبة لي هو objectif titre. objectif باش ياخذ ال titre، يعني خاطر demi-finaliste mondial وبال armada اللي عندهم تاع الجوارات، يعني les équipes اللي عنده هذول، اللي عنده 5 équipes مش équipe واحده. يعني كي تشوف انت ال U17 وال U20 وال U23 و l'équipe اللي لعبت في الكاس العربية والكاس اللي تلعب تو وحدها، تعرف يعني اللي هما يعني خادمين خدمة صحيحه، عندهم objectif عالي، طلعوا ال barre على الاخر، من حقهم، مراهنين بكل وهابطين بكل الثقل نتاعهم. نعرف سؤالي. ما يستحقوش باش يعاونهم مدرب لا محاله، لكن للحماية يعني لا حكم ولا واحد، يعني هما عندهم فريق ينجم يفوز باللقب. pour la sécurité. pour la sécurité، اي حماية لهم، عندهم مسؤولين، من حقهم. الفرق الكبرى راهي، والكره ما تلعبش كان في الملعب، تتلعب يعني في الملعب وتتحمى من برا وفما علاقات. انا نقول لك راهو ثم تليفون وانت تقول لي. اي لا لا، موجود موجود. عاد. وانا في بالي. حتى في الفرق الاوروبية موجود شيء هذا، يعني الفرق تعرف تحمي رواحها وتحمي رواحها من الحكام اللي قبل التعيين وحتى في التعيين الناس تدخل صحة رقعة هكا راه. يعني باش ما نقللوش من شان الفريق المغربي، فريق طبعا فريق يعني من المراهنين الاوائل على كاس افريقيا هذه، عنده فريق محترم. فريق قوي ياسر. بالنسبة للفريق جزر القمر والبارح، يعني في الظروف نتاع المقابلة والامطار اللي شفناها وكذا، يعني كان يقاتل وكان يعني منافس يعني شرس للمغرب. بقينا بالطبيعة يعني العقدة نتاع المغرب هي المقابلات الاولى بالنسبة لهم، هما كان لازمهم يربحوا باي طريقه. تضييع ضربه الجزاء، بالطبيعة هم اللاعب الكل كان عند المغرب. اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم، خلي بالك من التحكيم. واضح. قبل ما نعطيكم، فما بونتو تماركا ممتاز، هذيك اول moment fort في الكره. بلا نعملوا طلع البونتو اللي تماركا. تاع المغرب. نعم. الهدف الثاني للمغرب. اي، الهدف الثاني، نعملوا طلع على الهدف الثاني هكا من شوية زوايا، من بعد نرجعوا نسالوا كريم وبلال وايه. الله يبارك يا خوتي، هذه دبي ما هيش كازا يا خوتي. الله يبارك، والله غير الناس خدموا بلادهم ما شاء الله، يعطيهم الصحة. والله يا خوتي لا بلد أوروبي هذا، ماهوش بلد إفريقي. الله يبارك، كما راكم تشوفوا المغرب هذه ولا امريكان يا خوتي، والله غير شغل اوروبا يا خوتي، هذه ما غيش المغرب. والله يا خوتي المغاربة يعطيكم الصحه، والله غير راكم خدمتوا بلادكم. الله يبارك، بلد عالمي هذا يا خوتي، ما شاء الله. والله غير هربتوا على الجزائر والله. في المغرب شوف، الله يبارك، الانواع تاع الزيوت، ها واش تحب، النوع تاع الزيت اللي تحبه، جميع الانواع موجوده، qualité خاوتي. ها عمر قالوا حنا رانا نصنعوا الزيت نتاعنا، حنا رانا نديروا الزيت. وهذه رسالة البوصبع اللي يقول لك في المروك راهو يديو درهم تاع الزيت في ال sachet. شوف شوف، الله يبارك، ها qualité qualité، ماشي راك تتكلم على الجوده. شوف شوف، البيدونات تعطيك اخبار، ها l'emballage يعطيك اخبار. ها هذه تاني تاع الزيوت، هذه زيت العود، الزيت مغربية العود. ها شفتوا، قولوا ثاني ما كانش منها برك. اسمع واش قال فوزي القجع على المنتخب الجزائري. انت الا راك مغربي حر partager باش يشوفها العالم، الا راك جزائري حر partager ها باش يشوفها العالم. اسمع مليح. في المغرب راح نرحب بكل المنتخبات مشاركة في البطولة الإفريقية، ولن نرحب بمنتخب واحد هو المنتخب الجزائري، لأنه في بيته، في أرضه، في وطنه الثاني. صاحب الدار لا يضاف. الجزائر والجماهير الجزائرية والشعب الجزائري موجودون دائما في المغرب، أخوة وأحباب، شعب. والله العظيم غير قتلنا بالقدر. المغاربة الأحرار، الله يستركم، الله يعطيكم ما تتمنوا. شفنا وصول المنتخب الجزائري إلى الرباط، والله العظيم بأحسن استقبال. شوف كيفاش ده، شوفوا الشرطة تاعهم كيفاش يحميوا فيهم. شوف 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 شوف، غير وصول، والله العظيم تبارك الله عليكم. داير حسابي يا دمي. حبابي هادو ما بنت لهم كافي. والله الف تحية للناس المغرب الاحرار. partagez الفيديو باش يشوفوا صحاب الفتنة باللي حنا ما نديروش الفتنة ورانا خوت. السلام عليكم. شنو هذا؟ هذا المغرب ولا وين احنا تو؟ ملا عالم وملا نظام وملا أناقة وملا احترام وملا استقبال وملا المغرب هذا. اخويا، اول زيارة للمغرب، حقيقة منبهر بأتم معنى الكلمة بالبلاد هذي، ما شاء الله، قسما بالله بالحق ما شاء الله. والترحيب صادق، يعني في كل مرة تقول لهم راني تونسي بالحق تحس الترحيب صادق. شوفوا النظافة، شوفوا العالم كيفاش عامل. والله العظيم المغرب دخلت القلبي دخلة قوية برشا. إن شاء الله ربي يفضل لكم بلادكم ومحلاها. يا خالتي غير راح نسقسيكم برك، اقسم بالله، يعني حاب نشوف الزفت. الزفت ما عندهمش. شو كان الزفت؟ ما عندهم غير تنتشر في الطريق الرخام. مدايرين الرخامه جديده. اي والله غير درت يا قطر يا الزفت ما كانش، تروح تشوف الزفت برك. كاين غير الزجاج. وراسك ما تقدرش تحضر. إيه، غير carrelage، غير carrelage، غير تنتشر. يا المراركه وين لحقوا في انترنت يا 5G جدك، انت مازالك تحوس خويا العزيز. كحل ليا les moyens transport يا البيسكيرا يا الويفي ولا كلامو ولا كان حبيبي. يا كحل ليا هادي ثاني حاجة شابه. الليمون باطل في الزنقة خويا العزيز، والله غير باطل. يا الاشجار معمره ليمون خويا العزيز. هاوليك حبيبي كحلي les moyens transport، internet، البنية التحتيه، كلش حبيبي كحلي. هذا يسميوه fan zone خويا العزيز. جيت تفرج باطل خويا العزيز، راك تقول بلي المروك ما هوش جاهز. خطيك خويا العزيز، عدم جاهزيه. شنو هذا؟ هذا المغرب ولا وين احنا تو؟ ملا عالم وملا نظام وملا أناقة وملا احترام وملا استقبال وملا المغرب هذا. اخويا، اول زيارة للمغرب، حقيقة منبهر بأتم معنى الكلمة بالبلاد هذه. ما شاء الله، قسما بالله بالحق ما شاء الله، والترحيب صادق. يعني في كل مرة تقول لهم راني تونسي، بالحق تحس الترحيب صادق. شوفوا النظافة، شوفوا العالم كيفاش عامل. والله العظيم المغرب دخلت القلب دخلة قوية برشا. ان شاء الله ربي يفضل لكم بلادكم ومحلاها. ايه، ولا راك في السعودية ولا خليج، direct لهنايا اش تشوف différence كبيرة بين الهيه وهنا. اسامة قلت له شو ورانا دركا انا، قال لي ريح لنا خلاص، وانا كنت نقاوم. انا ولفت الضواء، ولفت les couleurs، إيه، الوطن قيم، مكاش موطويات. دوكا جازت علينا البورش، دوك جازت علينا وحده تسلا، jamais jamais شفناها، jamais. طوموبيلات غير top لهنايا، ما تمسخرش، تقول هذوك وين راهم عايشين وهذو راهم عايشين. الخاوة، كما راكم تشوفوا راني في المطار، destination المغرب، ولأول مرة راح نطلع مع الخطوط الملكية المغربية. هاي هنايا la carte d'embarquement، طائرة راهي هنايا. أرواحوا نسيو الخطوط الملكية المغربية لأول مرة. شوفوا معايا، تهلاو فيا في l'enregistrement، مدولي l'issue d'urgence. طائرة من مطار الدار البيضاء محمد الخامس تهورها بشمس بعد لحظات. شوف معايا، عندك وين تشارجي هنايا وعندك ماما la prise. Correspondants sont priés de se présenter au service. يرجى احترام تعليمات سلامة المذيع صحة وشاشة السقوط محترم الامتداد. مع السلامة. جبنا فيها دليل المشجعين، كي تلحق للمطار تلقاه gratuit. ارفد واحد، شوفوا واش فيه معلومات. شوفوا معايا شرطة الحدود، شو الغاشي الله يبارك. ومرحبا بنا في مطار كازابلانكا محمد الخامس. كحليه البيس في المروك، الويفي ولا cam ولا clim. كحليه البيس كي راه في المروك، كحليه البلاد كي شابه اخويا العزيز. كحليه نلقاو ال design وال architecte والشوارع والبنيان. كحل حبيبي، ماناش كيف كيف حبيبي. والله غير هادو المراركه فاتونا ب 200 سنة حبيبي. يا كحل وطلق سمك يا بو صباع المبردع يا شوشع، يا اللي راك تقول تزاير شابه على المروك. كحل حبيبي، ماناش كيف كيف حبيبي، والله غير المراركه. وتقول لي ما تهضرش على المغاربة، وتقول لي ما ديش فيديو على المغاربة. المغاربة قتلتونا بالقدر. هذا فوزي القجع تاع مروك، هضره كي دايرة هضرها علينا، وقيل هذه تقييده المغاربة، وقيل تقييده. والله خلعتونا، راكم خالعيننا. حنا تاني نبغوكم نتوما خوتنا. قال لهم كاع الدول مرحبا بهم الا الجزائر، هذه بلادهم مغرب، سما يجوا هادو خوتهم المغاربة ومرحبا بهم ويديروا شي يبغوا، راهم في بلادهم. سما حنا اللي راهم تماك في مغرب يسغلوا Coupe d'Afrique غدوه تبدا، الجزائريين راكم في بلادكم. C'est vrai حنا نساب دايما عندكم، دايما عندنا la famille، منا تلقى عمته مغربية، الاخر جده جزائري، راكم فاهمين. ايوا ان شاء الله القلوب يصفوا بيناتنا وتولي كيما بكري، وهذه هي. والله يدومنا والله يحفظنا، ومصحتنا لا لينا وصحتنا ولا ليكم، نفرحوا لكم Coupe d'Afrique ولا لينا فرحونا، وهذه تقعد غير بوله. حنا ما ندوروا عليكم، انتم ما تدوروا علينا، والسلام عليكم.